بحمد الله جل وعلا تمت سلسلة الخطابات. الآن ألتمس في حضرة صدر الحفلة وزينة الحفلة الخطيب سابقا بجامع الإمام أبي حنيفة فضيلة الشيخ السيد عمر السليم البغدادي الرفاعي حفظه الله تعالى لإلقاء مواعظ الحسنة والمزينة، فليتفضل مشكورا وممنونا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلماء ورثة الأنبياء، والصلاة والسلام على من تفجر من بين أصابعه أشرف ماء، سيدنا محمد أبي الزهراء وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الجزاء. سادتي الكرام، أساتذة هذه الجامعة العريقة التي درس ودرس فيها أعلام كثر من بلدة الباكستان المباركة المتخمة بأهل العلم وأهل الولاية، والمتخمة بحب سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وأتباع مذهب الإمام الأعظم إمام الأئمة سيدنا أبي حنيفة النعمان رضي الله تعالى عنه وارضاه. سادتي طلبة العلم، أشكر لكم هذه الدعوة المباركة وهذه الحفلة التي هي بصيص نور على الطريق الصحيح لجعل ملكة عند الطلاب أنهم يقفون بين أساتذتهم وأمام زملائهم الطلاب ليلقوا محاضرة بغير لغتهم. فقد رأيت واستمعت إلى خطابات إخواني الطلبة الأعزاء، وسرني ما سمعت وما رأيت منهم من ملكة تدل على أن الأساتذة قد تعبوا عليكم، وأنكم وبحمد الله سبحانه وتعالى صادقون، ولا أزكي على الله أحدا. أحبتي في الله، إن العربية سر العلوم الشرعية، بغيرها بل بجميع لغات العالم لا تعتقد أنك ستصل إلى مرتبة علمية شريفة في علوم الشريعة بغيرها أبدا، قولا واحدا. هذه الخطوة على الطريق الصحيح يجب أو آمل وأدعو إدارة المدرسة أن تكون مستمرة وأن تكون متناسقة، حتى لو لم يكن بهذا الجمع، أن يكون لكل طالب خطابان، خطاب يخطب بالأردو ويخطب بالعربي. في نظري كل من جاء إلى هذه المنصة وخطب الآن بنظري كلهم فائزون، لأنني رأيت منهم التمكن بالإلقاء، وهذا شيء يعني جيد يجعل من المتلقي أنه يأخذ ممن يخطب به أخذا صحيحا متقبلا، وذلك لأن ملكة الخطيب على الخطابة تبعث في النفس الاطمئنان، أن هذا مطمئن لا يتلكأ ولا يتمتم ولا يمتمت. فأحبتي في الله، نصيحتي أولا لنفسي ولكم، وكما جاء في حديث أبي تميم الداري سيدنا تميم بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه وارضاه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة،
وهذا من جوامع كلمه صلى الله عليه وسلم. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. وبما نحن الآن كطلاب علم نحن من عوام المسلمين نتناصح فيما بيننا، أقول لكم إن أردت أن تصبح عالما بعلوم الشريعة متحققا، أولا أخلص النية لله، وهذا مراد العلم. ترى ليس مراد العلم أن يقال فلان خطيب جيد، ونحن رأينا خطباء في الباكستان قد زلت بهم القدم، وكلكم تعرفون قصة سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني عندما جاءه إبليس لعنة الله عليه قال له أبحت لك المحرمات، قال اخسأ يا لعين، فقال له لقد نجوت بعلمك. انظر حبيبي، استمع بأذن قلبك. قال إبليس لسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني لقد نجوت بعلمك. ماذا أجابه سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني؟ قال بل نجوت بفضل الله. يعني ترى نحن على الهاوية، يعني نحن نمشي في طريق صعب جدا. أصعب طريق يسلكه الإنسان هو طريق العلم. لماذا؟ لأنه قريب من أن تكون نفسه نفس الشيطان. أنا يدخل نار تكبير والناس تقبل يده، والله إن ظننت بنفسك أنك أفضل من أدنى الخلق فقد خرجت حتى لو كنت في دائرة الولاية، كما قال أهل الله من ظن بنفسه. العارف بالله إذا ظن بنفسه أنه أشرف من أدنى الخلق فقد خرج عن دائرة الولاية. يعني الأمر صعب يا أخواني، هذا ليس أمر بالتشهي، هي ليست عمامة وجبة. أنا عندي فلوس أكثر منك، أو أعرف خياط يخيط أحسن منك، شوف جبتي كيف هي. لكن ما هو تحت الجبة؟ أين أنا من هذه العمامة؟ هل أنا حقيقة أعطيت حق هذه العمامة؟ هل أنا كسني عندما اليوم أقول أنا قادري، أنا جشتي، أنا نقشبندي، هل أنا أعطيت هذا العنوان حقيقته؟ قال أهل الله يجب أن يكون لطالب العلم سر بينه وبين ربه. ما هذا السر؟ أقرب سر بينك وبين الله ركعتان قبل الفجر، ولا تنام إلا وأنت على طهارة وصلاة. عليه الصلاة والسلام يقول من قام ب10 آيات لم يكتب من الغافلين، ومن قام ب100 آية كتب من القانتين. 100 آية، لو أنت تعبان برد شديد أي شيء، عما يتساءلون والنازعات مع الفاتحة، هذه 100 آية. صعبة؟ ليس صعبة. عود نفسك على الطاعة، عود نفسك على الإخلاص، وإذا رزقك الله الهمة ومن قام ب1000 آية كتب من المقنطرين. وهذا الميدان ليس الميدان ميدان عمامة، وليس حتى الميدان ميدان خطابة، لكن إذا أردنا أن نمشي على الطريق الصحيح فسر العلم الشرعي هو اللغة العربية. تحب اللغة العربية كحبك لنفسك وأشد. تأكل مع العربية، تمشي مع العربية، تنام مع العربية، يفتح الله
أقفال أذهانك بالعربية. أنت كيف تعرف مراد الله سبحانه وتعالى؟ مرة تستمع إلى قوله تعالى: وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. معدودات. ما هي مظنة الفرق بين هذه وهذه؟ فانبجست منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا. مرة يقول: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبعة. الملك ماذا رأى في سورة يوسف؟ 7 سنبلات سنابل. ما هو وجه الفرق بالدلالة؟ كيف تقرأ قوله تعالى في سورة البقرة: ثم ادعهن يأتينك سعيا؟ طيور تأتي طيرا أو تأتي سعيا؟ الطير يأتي لك سعيا أو يأتي لك طيرا؟ وهكذا الكلمات التي في القرآن التي هي ما فوق العربية، ما فوق النحو والصرف، البلاغة. حتى النحو، مادة النحو فيها بلاغة. كيف؟ نتعرف على ذلك من جو السورة ومن هيئة الآية التي جاءت في مظنة هذه السورة. قال ذلك ما كنا نبغي بالياء. بدون ياء. لماذا؟ أين الياء؟ أين الياء؟ هل يوجد جازم؟ يوجد جازم؟ قال ذلك ما كنا نبغ. أين ذهبت الياء؟ مرة واحد متعالم، هؤلاء الملاحدة، أنت عالم الكل ينظر إليك. جاء ملحد يقول لأحد العلماء: في قرآنكم نقص. إذا جاءك واحد يقول لك في قرآنك نقص ماذا تقول له؟ لا تقول لا كيف، قل له بثقة وإيمان راسخ، قل له والله النقص في ذهنك. أين النقص حبيبي؟ هذا الذي في ذهنك ليس في القرآن. إذن نحن بدون العربية وبدون الغوص في معانيها وبدون الغوص في البلاغة كيف نقرأ قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. معدودات جمع قلة أو كثرة؟ قلة. كم يوم رمضان كم يوم؟ 30 أو 29. قال عليه الصلاة والسلام: نحن أمة لا نقرأ ولا نكتب، الشهر عندنا هكذا وهكذا وهكذا. إذن 29 كثرة أو قلة؟ إيه جاوب لا تخف.
كثرة؟ قلة أو كثرة؟ إذن كيف يقول معدودات؟ أياما معدودات. كيف نرتقي إلى هذا؟ كيف نرتقي إلى هذا؟ لا نرتقي لهذا إلا بالعربية، إلا بالعربية. تعرفون اللغة العربية لغة واسعة، لغة لا يوجد فيها شيء أو حدث إلا وتجد له مفردة فيها. الغمامة التي هي تقولون عنها بادل، صحيح؟ كم اسم لها في العربية تعرفون؟ أكثر من 20 اسم، كل اسم يستخدم في مظنته، ليس اعتباطا. أنتم قرأتم ديوان المتنبي عندما يمدح سيف الدولة ماذا يقول؟ يقول تسايرك السواري والغوادي مسايرة الأحباء الطرابي. ما هي الغوادي؟ الغادي هي الغمامة التي تمشي نهارا، السارية هي الغمامة التي تمشي ليلا. وكلمة سرى وأسرى ويسري وسر كلها لا تكون إلا في العتمة، إلا في الليل. هذه المظنة عندما تعرف معنى المفردة في القرآن الكريم يتسع ذهنك إلى ما هو أبعد. لا تكون لك ملكة إلا وأنت تفهم المفردة العربية. فكل واحد منا طلبة العلم يجب أن يكون القاموس معه هكذا. سمعتم قول القائل تأبط شرا، أنتم تأبط خيرا. أتأبط شرا إذا واحد عنده سكين أو تلوار يريد أن يقتل واحد، يعني يريد شيئا، لكن أنت تأبط خيرا. لا يجوز لطالب العلم حتى أن يسافر بغير القاموس. تعرف لماذا؟ لأنه قد يصادف كلمة في الطريق، يقرأ كلمة في الطريق خلاص عرفتها. لماذا؟ لأن أهل العلم قالوا العلم بالشيء أولى من عدم العلم به. العلم هو ليس شيئا تكميليا بل هو تكاملي، والعربية تسري معك في جميع العلوم. أنت إذا قرأت كل العلوم الآلة إلى أي شيء تصل؟ فقه، أصول، تفسير، علوم قرآن، علوم حديث، حديث شريف، صح؟ كل هذا عربي، كل هذا عربي. فعليك بالعربية. العربية هي مفتاح علمك. لا تجعل من نفسك أن تكون نيتك أن تكون بس خطيب مفوه، لا، هذا ترى خطباء موجودون كثر، لكن الدين لا يقام بالخطبة فقط. كيف أنك تدافع عن بيضة هذا الدين؟ تمام؟ لا تدافع عنه إلا بالعلم الرصين. العلم الرصين في علوم الشريعة لا يأتي إلا بالعربية. فأخواني وأحبابي، العربية العربية العربية. من لا عربية له كساع إلى الهيجة بغير سلاح. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، جزاكم الله خيرا، وأسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق لكم والسداد، وصلى الله وسلم وبارك على خاتم النبيين وإمام المرسلين ورحمة الله تعالى العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفي اختتام الحفلة أنا أشكر لجنة التحكيم وأساتذة الكرام وصدر الحفلة وزينة الحفلة عالم العرب والعجم فضيلة الشيخ السيد عمر سليم البغدادي الرفاعي حفظه الله تعالى. وبعد ذلك الآن تقسم الجوائز بين الفائزين. أنا ألتمس في حضرة الأساتذة أن يوزعوا الجوائز بين الفائزين. أنا ألتمس في حضرة أستاذنا المكرم السيد متين الشاه أن يعطي الجائزة للفائز الرابع محمد عليان. وبعد ذلك أنا ألتمس في حضرة أستاذنا المكرم محمد عاصم رزوي أن يعطي الجائزة للفائز الثالث محمد عثمان حنيف.
وبعد ذلك أنا ألتمس في حضرة أستاذنا المكرم محمد بخش رزوي أن يعطي الجائزة للفائز الثاني محمد صدام الباروي. وبعد ذلك أنا ألتمس في حضرة أستاذنا المكرم محمد فاروق شريف رضوي أن يعطي الجائزة للفائز الأول محمد لياقت علي. الآن ألتمس في حضرة فضيلة الشيخ السيد عمر سليم البغدادي القاضي أن يعطي المنصفين الكرام الجوائز. أستاذنا المكرم محمد عاصم رزوي. أستاذنا المكرم محمد فاروق شريف رضوي. أستاذنا المكرم محمد واحد بخش رضوي. وبعد ذلك أنا ألتمس في حضرة أستاذنا المكرم واحد بخش سعيدي أن يقدم الجائزة في حضرة فضيلة الشيخ. أنا أشكر لكم هذا الحفل المبارك وهذه الدعوة المباركة، لأنها تجعل جسور الروابط بيننا متصلة. يعني لازم الطالب يشعر أنه متصل بعلماء العرب، وعلماء العرب أيضا يجب أن يعرفوا أنهم متصلون بعلماء العجم، لكي تكون المسألة متكاملة، الكل ينهل من الكل. وصلى الله وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا مباركا ميمونا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مطرودا أو محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك الكريم. اللهم استعملنا في طاعتك وطاعة حبيبك المصطفى. اللهم إنا نسألك حبك وحب من أحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. اللهم لا توجدنا حيث نهيتنا ولا تفقدنا حيث أمرتنا، وإن عافيتك أوسع لنا. بارك في هذه المدرسة وفي بانيها وفي من يخدم عليها ويسهر على خدمتها وفي أساتذتها ومن يتعلم منها ومن يتخرج منها ومن يدعو لها بدعاء الخير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا واقبلنا وعافنا واعف عنا وسامحنا وتب علينا. أجري ألطافك الخفية في أمورنا، أنزل الرحمة والسكينة علينا، واجعلنا ممن سبقت لهم منك الحسنى، بحرمة من كملته خلقا وخلقا، وبحرمة القرآن العظيم، وبحرمة عبادك الصالحين. تقبل ما قدمناه وثواب سورة الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.